السلام عليكم ورحمة الله. صباح الخير عليكم كلكم. آه، أهلا بكم. اللايف ده هنتكلم فيه عن هنجاوب فيه عن الأسئلة اللي جات لنا انبوكس أو في التعليقات المتعلقة بحديث الساعة طبعا، الكوفيد 19 أو تجميل الأنف أو بصفة عامة كل ما يتعلق بجراحة ومناظير الأنف والأذن والحنجرة، سواء الأسئلة اللي جات لنا المتعلقة بتجميل الأنف أو حساسية الجيوب الأنفية أو الشخير أو ضيق التنفس والاختناق أثناء النوم، أو المتعلقة ب جالنا أسئلة كمان عن عملية اللوز بالكوبليتور. كل الحاجات دي هنجاوب عليها، سواء الأسئلة اللي جات لنا في الكومنتات أو الأسئلة اللي جات لنا على رسائل الصفحة. أول حاجة خلونا بس نتكلم عن أول حاجة هو الكورونا. الكورونا أنا شايف إن إحنا ماشيين بشكل كويس إن شاء الله إن شاء الله، يعني مع زيادة التزام الناس بالتعليمات، سواء الستي ات هوم انك تقعد في البيت قدر المستطاع، التعليمات النظافه الشخصيه. انا شايف ان في وعي وفي استجابه عند الناس، والارقام بتاعتنا سواء نسبه الاصابات وتعافيها وتحول الحالات من ايجابي لسلبي، انا شايف ان الدنيا ماشيه كويس خالص. وبكره بيخلص هالكابوس وبدل الشمس بتضوي شموس. اكيد ان شاء الله، يعني وما النصر الا صبر ساعه. احنا بنطلب من الناس بس الاسبوع الجاي واللي بعده على الاقل يلتزموا اكتر بوقت الحظر، وان احنا ما نخرجش غير في الضروره، والبعد عن الازدحام، عشان ان شاء الله ربنا يكرمنا برجوع الصلاه الجماعه في المساجد مع اول ايام رمضان باذن الله. بس بصراحة في حاجة مستفزة، يعني في حاجة مستفزة حاصلة ما ينفعش ما نتكلمش فيها، اللي هي إصرار الناس على تصوير مسلسلات رمضان. بصراحة شيء مستفز جدا، لأن اللي بيشتغل في الميديا أو اللي حضر حاجة زي كده عارف يعني إيه لوكيشن تصوير، ويعني إيه بيبقى فيه مئات إن لم يكن آلاف البشر متجمعين في مكان واحد. مهما أخدنا من احتياطات ده هيبقى صعب يمنع العدوى، ومهما اخدنا من احتياطات مش منطقي ابدا ان احنا نكون قافلين المساجد والكنايس ومنعين التجمعات. بالعكس، ده احنا كمان يعني منعين فعاليات مهمه جدا اهم الاف المرات من مسلسلات رمضان، ومع ذلك في اصرار غريب جدا على عدم ايقاف تصوير مسلسلات رمضان. اعتقد ان ده دور الحكومه، ولازم يكون في قرار قوي جدا وعنيف تجاه المشكله دي، لازم منعها بقرار. القرار ده للحفاظ على الناس اللي بتشتغل في المجال ده، او للحفاظ علينا كلنا، لان هو مشكله الكوفيد 19 ان مش بس انت لازم تكون تحمي نفسك، لا انت محتاج تحمي نفسك وتحمي الناس كلها. يعني مش شرط انت تبقى كويس، لا بالعكس، ده الناس كلها لازم تكون في امان يعني. منور يا دوب، شكرا يا خلود، ربنا يخليكي، تسلمي. هنبدأ بقى نتكلم على الأسئلة اللي جات لنا على الرسائل لحد ما نشوف الأسئلة اللي هتيجي على اللايف هنقولها مباشرة إن شاء الله. أول حاجة، أول سؤال جالنا: نتيجة تجميل الأنف نتيجة العملية بتظهر إمتى؟ احنا اتفقنا ان نتيجة عملية تجميل الأنف بتبان على مراحل. المرحلة الأولى أو النتيجة السريعة اللي بتبان بعد 10 أيام من العملية، بيكون في تحسن ملحوظ في شكل الأنف، يعني شكل مناخيرك بعد 10 أيام من العملية بيكون أحسن من قبل العملية، ولكن النتيجة النهائية بتظهر بعد من 3 شهور ل 6 شهور بعد العملية. طب خلال ال3 شهور دول الوضع بيكون إيه؟ بيكون شكل مناخيرك برضو أحسن من قبل العملية، وبيستمر التحسن لحد من 3 شهور ل 6 شهور، ده في السين سكن اللي هو الجلد الرفيع شوية، ومن 6 شهور لسنه ده في الجلد السميك. وللإحقاقا للحق، يعني احنا في مصر
معظمنا البشره بتاعتنا هي البشره المتوسطه، اللي هي لا هي سين سكين زي الاوروبيين ولا هي سيك سكين زي الافارقه، يعني احنا في الوسط بيننا. فنقدر نقول النتيجه النهائيه بعد 6 شهور من اجراء العمليه. ربنا يخليك يا استاذ محمد قنديل، منور، ربنا يخليك، ده نور حضرتك. دكتور محمد رفعت كمان منورنا، هو متابع البث، ربنا يخليك يا دكتور محمد، تسلم. في سؤال تاني، حد بيقول ان هو عمل حادثة وشكل الانف اتغير، الحل هيكون ايه؟ هو الحادثة اللي غيرت شكل الانف هي غيرت تركيب او بناء العظم والغضاريف بتاعه الانف. في النهايه احنا محتاجين تجميل انف، ولكن في نقطه مهمه جدا، هل النفس اتاثر بعد العمليه ولا لا؟ هل النفس قبل العمليه قبل الحادثه كان كويس واتغير بعد الحادثه بقى في مشكله؟ غالبا كده بيكون حصل مشكله في الحاجز الانفي اثرت على التنفس. فاحنا بس مش هنحتاج تجميل انف، احنا هنحتاج تجميل انف وظيفي نصلح فيه التنفس. بالاساس وظيفه الانف ما ينفعش نصلح الشكل ونسيب التنفس. رقم 1 نصلح التنفس، ورقم 2 نصلح شكل الانف، وده يكون في عمليه واحده، عمليه تجميل انف وظيفي بنصلح فيها التنفس اللي هي الوظيفه، وبنصلح فيها الشكل بتاع الانف. احيانا، بس عشان دي نقطه مهمه جدا، الكدمات البسيطه او الحوادث البسيطه يمكن اصلاحها مبكرا بدون عمليات تجميل انف. لو في كسر بسيط في العظم او حاجه بنتوجه لاقرب مستشفى فورا، لان في الحاله دي قبل ما يحصل التورم ينفع يحصل تثبيت للعظم او العظم يرجع في مكانه، سواء حتى النفس اتاثر او الشكل اتاثر. اول 24 ساعه بعد الكدمه دي لو توجهنا لاقرب مستشفى يمكن اصلاحها بدون عمليه بتدخل بسيط جدا جدا محدود، وده يجنبنا ان احنا بعد كده نحتاج عمليه. انما لو العظم ده لحم بطريقه حصل فيه التئام بطريقه خاطئه، فده في النهايه بيكون هنحتاج بعد كده عمليه تجميل انف وظيفي. ربنا يخليك يا استاذ جمال، ربنا يخليك استاذ جمال عبد العال، ربنا يخليك، منورنا على البث اهو. كمان كمان معانا دكتور، انا بحترمك جدا، ربنا يخلي حضرتك، تسلمي تسلمي ساره علي، ربنا يخليكي، تسلمي. سؤال تاني، ده السؤال بقى اللي احنا يعني ايه تجميل انف بدون الم؟ احنا كنا اول حد في مصر يتكلم على تجميل الانف بدون الم. انا كان وجهة نظري في الموضوع ان تجميل الانف دي عملية بتمنح السعادة، فمش منطقي ابدا ان انا عشان اعمل عمليه اكون سعيد بيها تكون مصحوبه بالالم. ما ينفعش السعاده تكون مصحوبه بالالم. فكان ده الوقت اللي احنا اجتهدنا فيه ازاي نخلي عمليه تجميل الانف بين فري تماما. طبعا في الجزء ده انا لازم اشكر دكتور احمد الشحات، مدرس التخدير، عضو فريق دكتور حسام ممدوح لتجميل الانف، لان هو اللي سعى في الموضوع ده لحد ما قدرنا نوصل ان احنا نستخدم تقنيه البي سي اي، بيشنت كنترول انستيزيا، بعد عمليه تجميل الانف. وده بيخلي العمليه بين فري تماما، يعني خاليه تماما من الالم. فكره الجهاز ان احنا بنستعمله لمده 48 ساعه بعد العمليه، وده بيكون الوقت اللي ممكن يكون فيه الم او وجع شويه بعد العمليه. ده بيوصلنا ان احنا تقريبا العمليه تقريبا كلها بدون اي الم. وده كلام منطقي، ان هو مش هينفع عمليه بندور فيها على الراحه النفسيه او السعاده ان هي تكون مصحوبه بالالم. وده يعني اللي بيخلينا دايما نقول ان تجميل الانف بدون الم ده اللي بدا ينتشر في مصر بعد ما احنا عملناه. احنا سعداء بده جدا، احنا سعداء ان الناس كلها بدات تتجه الى فكره تجميل الانف بدون الم، لان في النهايه احنا كل اللي يهمنا ان الناس توصل للجمال والسعاده اللي هي بتدور عليه. دكتور محمد البنهاوي برضو شرفنا على اللايف، طبعا سعداء بمتابعته جدا. دكتور محمد من اشطر وانجح اطباء الانف والاذن طبعا في المنصوره، ده شرف لينا ان هو موجود معانا على البث هو كمان طبعا، وبنستمتع بشغله اكيد يعني. هبه حمدي، هل حساسيه الانف ممكن علاجها للابد بدون بخاخات؟ والله يا استاذه هبه، هو ده سؤال مهم جدا جدا، وده احنا كان جاي لنا من الاسئله في رسائل، بس هنرد على السؤال بتاع حضرتك.
هو حساسيه الانف هو بس عشان نبقى فاهمين هي مناعه زياده، ولكن مناعه خاطئه، يعني مناعه في اتجاه خطأ. الجسم بيشوف حاجات عاديه جدا زي التراب ودرجات حراره معينه واتربه، بيشوفها على انها حاجه بتهاجم الجسم، فيبدا يعمل تفاعلات معينه. التفاعلات دي بتكون مصحوبه بضيق في التنفس والحكه والكلام ده كله. اللي بيمنع الموضوع ده بالاساس هو الكورتيزون، سواء كورتيزون سيستميك او لوكال، يعني سواء اقراص او حقن او البخاخات. البخاخات ده اللي هو كورتيزون موضعي. بالمناسبه الكورتيزون الموضعي ملوش اي اثار جانبيه يعني. ده المرحله الاولانيه في علاج حساسيه الانف. الحساسيه البسيطه بتستجيب للادويه بتاعت مضادات الهستامين، زي الافاستين زي الزيرتك، زي ادويه كتير جدا بتاعت الحساسيه. ولكن الحالات المتوسطه والشديده لابد من استخدام بخاخات الكورتيزون الموضعي، وهي ملهاش اي اثار جانبيه يعني. ما تقلقيش جدا، ما تقلقيش ابدا من الموضوع ده ان شاء الله يعني. استاذه سهام صلاح، اهلا بيكي على اللايف معانا طبعا. الاسئله اللي جات لنا بعد كده، تجميل الانف بدون جراحه. تجميل الانف الغير جراحي او بدون جراحه اللي هو باستعمال الفيلرز والبوتوكس يعني. كل حاجه في الدنيا لها مزايا ولها عيوب. مش هينفع تعمل حاجه يكون بدون جراحه ويكون كلها مزايا او كلها عيوب. مزايا ان هو حاجه سريعه جدا، هو كلينيك مانوفر بيتعمل خلال دقائق بسيطه في العياده بدون مخدر، والموضوع بسيط، بياخد احيانا من دقيقتين لثلاثه. عيوبه ان هو مش بيناسب كل الحالات، يعني هو مفيد جدا لو في حفره بسيطه، لو في حاجه بسيطه في الانف ينفع نصلحها. انما عيوبه الاكبر ان هو مش دائم، يعني هو احنا هنحتاج غالبا كل 6 شهور نكرر الموضوع ده. طبعا في انواع من 6 شهور لسنه، يعني اقصى حاجه سنه. ولكن المشكله الاكبر بالنسبه لنا ان احنا بعد كده لما هنيجي نعمل عمليه تجميل انف هيكون صعب جدا. لو احنا استعملنا الفيلر ده اكتر من مرتين ثلاثه، هيكون بعد كده صعب ان انت تعمل تجميل انف دائم يعني. انما هو كحل مؤقت دايما بنصح بيه الناس الكبار في السن، 50 سنه فما فوق. انما لو شباب يعني ما بنصحش بيه، خصوصا البنات يعني، لانك هتضطر كل 6 شهور او كل 9 شهور تعيد الموضوع ده تاني، فالموضوع طبعا هيكون مكلف. الحاجه التانيه ان هو بعد كده لو احتجت تعمل تجميل انف لاي سبب هيبقى صعب او هيبقى شبه مستحيل، يعني ممنوع ان انت تعمله، فهتبقى ضيعت على نفسك فرصه كبيره جدا لتجميل الانف. سارة عماد، دكتور حسام لو سمحت انا على طول عندي برد وحساسيه حاده، والجيوب الانفيه انا تعبت بجد منها، ونفسي ونفسي كمان ما بقدرش اخده، ممكن حل؟ الاعراض اللي انت بتقوليها دي يا ساره كلها، سواء كتمه النفس او ضيق التنفس او البرد على طول، هي بالاساس هي دي اعراض حساسيه الجيوب الانفيه. للاسف احنا في الوقت ده احنا في موسم تزاوج الزهور ومعاناه اصحاب الجيوب الانفيه او مرضى الجيوب الانفيه. في الوقت ده من السنة وجود حبوب اللقاح بتاعة الزهور في الجو، وده واحد من مثيرات حساسية الجيوب الأنفية. بيؤدي إلى زيادة إفراز مواد كيميائية معينة جوه الغشاء المخاطئ المبطن للأنف، بيعمل كل الأعراض اللي انت حضرتك قلت عليها دي يا سارة. الحاجات اللي نقدر نعملها عشان نقلل تأثير الكلام ده علينا، أولا البعد على قد ما نقدر عن مثيرات الحساسية زي الأتربة، زي التواجد في أماكن ضيقة فيها دخان أو الكلام ده كله. الحاجة التانية استعمال مضادات الهستامين أو أدوية الحساسية، انواع كتير جدا موجوده، زيرتك، افاستين، تلفاست، الكلام ده كله ممكن ناخد قرص قبل النوم عند اللزوم لو الاعراض شديده شويه. لو الاعراض اشد ومش هتستجيب للموضوع ده، غالبا هنحتاج نستعمل بخاخات كورتيزون موضعي، زي ما كنا بنجاوب على السؤال حد من الناس اللي مشرفانا على اللايف من شويه، اكيد انت سمعتيه. استاذ ابراهيم لطفي، منور يا دكتور حسام، ربنا يخليك، ده نورك، تسلم، ربنا يخليك.
عزة شمس، منور الدنيا يا دكتور حسام. انا مش عارف الاسم ده تقريبا عدى عليا قبل كده، بس عدى عليا فين يعني على اخر اللايف ممكن افتكر، انما تحديدا عزة شمس الاسم ده عدى عليا فين مش عارف. السؤال مهم جدا، وده انا كويس ان انا قررت ارد عليه في اللايف ده بصراحه. يعني تكلفه عمليه تجميل الانف، ده سؤال بيجي لنا آناء الليل وأطراف النهار. يعني لو بيجي لنا 1000 سؤال على الصفحة يوميا، 800 منهم تكلفة عملية تجميل الأنف كام؟ السؤال ده يمكن هو أصعب سؤال نقدر نجاوب عليه. ببساطة شديدة جدا، عملية تجميل الأنف عملية دينامية مش عملية ثابتة. يعني لو جينا نقول عملية منظار الأنف أو عملية الحاجز الأنفي، هي عملية واحدة. هندخل هنلاقي جزء معوج في الحاجز الأنفي، هنصلحه بالمنظار ونخرج. هي خطوة، يعني عدد الخطوات بتاعتها واحد، الخطة العلاجية بتاعتها واحدة. ولكن عملية تجميل الأنف هي عملية دينامية بتتوقف على عوامل عدة. عدد الخطوات اللي هنعملها في العمليه قد ايه، الخطه العلاجيه بتاعتنا قد ايه. في حالات بنحتاج ان احنا نوصل فيها ل 20 خطوه اثناء العمليه، في حالات بتحتاج 3 أو 4 خطوات. هل هنشتغل على الشكل بس ولا في مشكله في الوظيفه، الشكل والتنفس؟ هل هو تجميل انف ولا تجميل انف وظيفي؟ هل المريض ده عامل عمليات قبل كده؟ فده يعتبر ريفيجن، ده بيكون طبعا تكلفته مختلفه عن الحاله الفيرجن او الفيرست دو يعني. هل الموضوع اصلا تجميل جراحي ولا تجميل بدون جراحه؟ هل هنستعمل البي سي اي عشان يكون راينوبلاستي وزاوت بين او بين فري اللي هو الخالي من الالم ولا لا، بدون الم ولا لا؟ طبيعه التغيرات او درجه التشوه اللي موجوده في شكل الانف، هل هي في الجزء الخارجي فقط ولا في الاجزاء الجانبيه ولا في التب؟ هنشتغل على التب ولا هنشتغل على الدورزم بتاع النوز بس؟ ففي مئات الاسئله اللي محتاجين نجاوب عليها قبل ما نجاوب على تكلفه عمليه تجميل الانف. بمعنى اصح، تكلفه عمليه تجميل الانف اللي هي اي نوع. في اكتر من 15 نوع من عمليات تجميل الانف، كلهم اسمهم تجميل انف جراحي. مش كل الحالات زي بعضها، فده اللي بيخلي الاجابه على سؤال تكلفه عمليه تجميل الانف سؤال صعب مش هنقدر نجاوب عليه، لان تقريبا كل حاله لها خطه علاجيه مختلفه عن الحاله الثانيه. فهو احنا محتاجين نعرف الاول ايه طبيعه المشكله عشان نعرف احنا هنقدر نساعدك ازاي، او ايه الخطه العلاجيه اللي احنا نقدر نعملها يعني. نشوف برضو تعليقاتكم على اللايف. مدام سارة حسن، ربنا يخليكي، تسلمي والحمد لله على سلامتك وعلى عمليتك الناجحة، ومبروك، وكويس ان الشم رجع والتنفس بقى كويس. ربنا يخليكي، ودي شهادة نعتز بيها يا مدام سارة يعني، ربنا يخليكي. ابو انس، منور يا دكتور حسام، ربنا يخلي حضرتك، ربنا يخليك يا ابو انس، تسلم، ربنا يخليك. جمال وهبة، كابتن جمال اللي احنا كنا بنستمتع بيه كلاعب كرة قدم عظيم خسرته الملاعب المصرية يعني. بخلي التصوير بالطول اعتقد صعب. انا حاولت، انا الموبايل هولدر اللي معايا مش موافق غير ان احنا نخلي التصوير بالعرض، مش موافق بالطول خالص. انت بقى ابعت لي رسالة قول لي ينفع يتعمل ازاي واحنا نعمله، مفيش مشكلة. تسلم يا جيمي. سؤال مهم، انا عندي ضيق في التنفس من الانف وشخير. الشخير من الحاجات اللي طبعا ناس كتير جدا بتعاني منها. الشخير ده له اسباب، في بدايه من الانف ومجرى التنفس كله والحلق والبلعوم والجزء ده كله. اي مشكله في الانف زي اعوجاج الحاجز الانفي، تضخم الرفوف الانفيه، وجود لحميه خلف الانف، او وجود لحميات جيوب انفيه، او وجود اكياس هوائيه متضخمه او فيها صديد في الانف، كل الحاجات دي مع بعضها تعمل كتمه في النفس او ضيق في التنفس وتعمل شخير. الاسباب التانية طول لسان اللهاه، ترهل سقف الحلق، تضخم اللوز، تضخم قاع اللسان، كل دي برضو حاجات تعمل شخير. احنا بس عايزين نلفت انتباه الناس ان الشخير في حد ذاته مش حاجه مرعبه، ولكن مشكله الشخير ان هو لو وصل لمرحله اسمها
انقطاع التنفس اثناء النوم. دي حاجه مرعبه تستدعي التدخل فورا، عشان عشان برضو ده حاجه خطيره بتهدد الحياه. مش عايزين بس نخوف الناس، ولكن الكلام بامانه ان هي انقطاع التنفس اثناء النوم ده شيء خطير يستدعي مراجعه طبيب الانف والاذن فورا والتدخل فورا، لان هي حاجه قد تكون لايف سيفنج. انما الشخير بس يعني كدرجه اوليه بدرجاته البسيطه اللي معظم المصريين بيعانوا منه، هنبدا في الاول ب ويت ريدكشن، تنزيل الوزن على قد ما نقدر، ممارسه الرياضه، علاج ارتجاع المريء لو بنعاني من حموضه وحرقان في المعده باستمرار، تجنب اكل وجبات دسمه قبل النوم مباشره. طبعا في فتره الحظر ده يعني ما فيش حد في مصر اكيد ما بياكلش بالليل وبياكل مره واثنين وثلاثه، فده اكيد هيكون عامل مشاكل في ارتجاع المريء. وارتجاع المريء من الحاجات اللي بتزود الشخير وممكن تعمل لنا كمان مشاكل في الجيوب الانفيه. العلاج ازاي بتاع الشخير؟ مش كل علاج الشخير هيكون جراحي، لا، في مراحل الاول او على حسب السبب. في اسباب هيكون هتحتاج علاج دوائي، وفي اسباب هتحتاج عمليه شخير. معقاش مسموح دلوقتي انك تعمل عمليه شخير من غير الفايبرو اوبتيك اسسمنت او الدايس، اللي هو الشخير ده غالبا بيحصل اثناء النوم، فاحنا عشان نعمل لك فحص لازم نعمل لك فحص وانت نايم مش وانت صاحي، فده لازم بنستعمل فيه الفايبرو اوبتيك اندوسكوبي، اللي احنا بنقدر ندخل من الانف، تاخد دواء منوم، بندخل من الانف لحد القصبه الهوائيه تحت، نشوف اسباب الشخير ايه، وبناء على السبب اللي عمل الشخير ده وانت نايم هيكون الحل بتاعنا يعني ان شاء الله. يوسف رضا: دكتور بعد اذنك عندي ارتجاع بالمريء. هو مرض العصر يعني، وحساسيه بالانف، وبالتالي ضيق تنفس شديد، ما العلاج؟ هو ده اللي احنا لسه مجاوبين عليه حالا يا استاذ يوسف، ده من دقايق ده السؤال اللي كنا بنجاوب عليه. محمود رشاد: انا عندي حبوب دهنيه تحت الجلد. لا، ده حبوب دهنيه تحت الجلد هنراجع اختصاصي جلديه، مش هيكون تبع التخصص بتاعنا يعني. طيب ناخد سؤال كمان. يعني ايه علاج حساسيه الجيوب الانفيه بالمنظار؟ علاج حساسيه الجيوب الانفيه بالمنظار هو ترم جميل خالص، ولكن هو ما بيناسبش كل الناس. حساسيه الجيوب الانفيه بيكون مصحوب مع الوقت بتضخم في الرفوف الانفيه. حساسيه الجيوب الانفيه الشديده بتوصل في مرحله من المراحل الى تضخم شديد في الرفوف الانفيه السفليه. التضخم ده بينتج عنه انسداد شديد في التنفس في الناحيتين من الانف. في الحاله دي ممكن بنكون في تدخل بسيط جدا بالمنظار، بنعمل تصغير جزئي للرفوف الانفيه السفليه، وده في نفس الوقت بيكون حل شبه جذري لمشكله حساسيه الجيوب الانفيه ببساطه شديده جدا، لان الرفوف الانفيه دي هي اللي عليها المستقبلات الحسيه بتاعه مثيرات الحساسيه، فلما نصغر حجمها بيكون قللنا عدد المستقبلات الحسيه، عملنا داون ريجوليشن للريسبتور اوف اللي بتستقبل الشم وبتستقبل مثيرات الحساسيه. في الحاله دي بنكون وصلنا لحل شبه نهائي لحساسيه الجيوب الانفيه. هل كل مريض عنده حساسيه جيوب انفيه يخضع للعمليه دي ويكون ارتاح؟ لا، في الحقيقه لا طبعا. الحالات البسيطه كلها بتحتاج ادويه حساسيه مضادات الهستامين بس، والحالات المتوسطه او الشديده بنحتاج ندي فيها كورتيزون سواء موضعي او عن طريق الفم او الحقن يعني. الحالات الشديده جدا اللي ما بتستجيبش لكل الحاجات اللي فاتت دي هي اللي بنلجا فيها لعمليه منظار جيوب انفيه، نصلح فيها نصغر فيها الرفوف الانفيه، وبيكون النفس اتحسن، وتقريبا كل الاعراض اللي احنا بنشتكي منها من حساسيه الجيوب الانفيه. ريهام بتسأل: طب ايه الاسباب في ان بلاقي مناخيري ورمه ومنتفخه شويه، بحسها كبرت والله، وايام بلاقيها عادي مفيش اي حاجه؟
ده سؤال يعني صياغته مش دقيقة قوي، لأن هو حجم الأنف بالنسبة لنا ثابت. إنما لو حجم الأنف بيتغير، أو في يوم في أيام معينة بنحس إن الأنف ورمة شوية وأيام تانية لأ، ده ربما يكون درجة من درجات الحساسية الجلدية. إنما مش الأنف بالأساس حجمها بيتوقف على عظام الأنف، حجم عظام الأنف وحجم غضاريف الأنف اللي هي تحت الجلد، ودي حاجات ستراكشر ثابت. ما يعني صعب يكون ان هو العظم بيكبر في يوم ويصغر في يوم تاني. هو العظم لو كبير هيفضل كبير، لو صغير هيفضل صغير. فوجود او ظهور الظاهره دي في ايام وايام لا، ده معناه ببساطه شديده جدا ان احنا دي درجه من درجات الحساسيه اللي موجوده في الجيوب الانفيه. هبه حمدي: هل في عمليات تعديل للحاجز الانفي بتتم ازاله الحاجز الانفي ويظل الجلد فقط؟ لا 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 يعني دي طريقه قديمه جدا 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 واتمنعت، رغم انه ربما يكون في ناس لسه بتستخدمها، لكن ده كلام مش تمام خالص. احنا الجراحه كل ما كانت، او العمليات كل ما كانت محدوده، بيكون ده شيء عظيم جدا. ازاله الحاجز الانفي ممكن تؤدي الى كارثه، وهي سقوط الانف. ودي للاسف بنشوفها في حالات، والتدخل لاصلاحها بيكون عمليه، ولكن عمليه صعبه كمان يعني. الصح اللي بيتعمل واللي المفروض يتعمل هو تدخل محدود بالمنظار، بنشيل بس الجزء اللي فيه اعوجاج اللي مضايق التنفس، وبنسيب باقي الحاجز الانفي عشان يعمل سبورت للنوز، وشكل الانف من بره ما يتاثرش. انما استئصال الحاجز الانفي كله يعني ده لا طبعا، ده شيء مش كويس خالص. انما لو المشكله في التنفس، طبعا بنشيل الجزء اللي فيه اعوجاج بس، ويفضل بالمنظار طبعا. اتمنى تكون اجابتي وصلتك هبه حمد، او اكون انا فهمت السؤال زي ما انت عايزه توصله لي يعني. سومة محمد: حاسة الشم عندي ضعيفة جدا، ايه العلاج يا دكتور؟ ضعف حاسة الشم ده له اسباب كتير جدا جدا جدا. يا اما لحميات جيوب انفيه، يا اما احيانا اعوجاج الحاجز الانفي في مكان معين، يا اما تضخم الرفوف الانفيه، يا اما التهابات جيوب انفيه مزمنه، يا اما حساسيه جيوب انفيه. على حسب السبب بيكون العلاج. ولكن انا افضل ان موضوع الشم ده ما نحاولش نسعى فيه حله حاليا قوي، لان ايا كان السبب في كل الحالات احنا غالبا بنحتاج ندي كورتيزون. الكورتيزون ده طبعا بيكون اقراص او حقن يعني. الكورتيزون في الفتره اللي احنا فيها بتاعه الكوفيد 19 والكورونا والكلام ده كله لا يفضل ان مريض ياخد كورتيزون، لان من الاثار الجانبيه بتاعته شويه ان هو بيقلل المناعه شويه، واحنا في وقت عايزين نعلي فيه المناعه، مش نقلل المناعه خالص. فانا افضل ان احنا نتعايش مع مشكله ضعف حاسه الشم مؤقتا كده، لحد ما يبقى متاح لينا ان احنا ناخد كورتيزون، سواء اقراص او حقن يعني. سيموا: السلام عليكم، ممكن اعرف امتى بتظهر النتيجة النهائية لعملية تجميل الانف؟ وهل الجلد لو سميك النتيجة بتبقى كويسة؟ سيموا، احنا جاوبنا على السؤال ده في اول اللايف، بس هو باختصار كده النتيجة المبدئية بتاعت تجميل الانف بتبان بعد 10 ايام من العملية، والنتيجه النهائيه من 3 شهور ل 6 شهور في الجلد الرفيع، ومن 6 شهور لسنه في الجلد السميك. وقلنا ان معظم المصريين يعني انترميديت، يعني في الوسط بينهم، وبتكون النتيجه خلال 6 شهور من تاريخ العمليه يعني. هبه حمدي: ايوه يا دكتور، هو ده اللي انا اقصده. طب تمام، انا اعتقد ان انا جاوبت حضرتك كده، ان احنا يفضل عمليه اصلاح اعوجاج الحاجز الانفي يفضل انها تكون بالمنظار، ونستأصل جزء بسيط جدا مش الحاجز الانفي كله، عشان ما يدخلناش في مضاعفات خطيره هيبقى صعب السيطره عليها فيما بعد لا قدر الله. هناخد اسئله كمان من الاسئله اللي جات لنا على رسائل الصفحه. هل كل اصلاح لاعوجاج الحاجز الانفي بيحتاج تجميل انف؟ لا، احنا لسه مجاوبين حالا ان الحاجز الانفي ده دوره دايما او 90% بيكون مرتبط بالوظيفه. اعوجاجه بيأثر على الوظيفه، احيانا اعوجاجه يأثر على الشكل،
ولكن في الغالب يعني 90% من الحالات بيأثر على التنفس بس، على حسب هو أثر على إيه. لو اعوجاج الحاجز الأنفي ده أثر على التنفس فقط، في الحالة دي بنعمل منظار جيوب أنفية نصلح التنفس فقط. لو مأثر على الشكل والتنفس، في الحالة دي بنعمل عملية تجميل أنف وظيفي نصلح فيها الشكل والتنفس الاتنين مع بعض بإذن الله. ناخد سؤال كمان من الأسئلة اللي جات لنا على رسائل الصفحة. تجميل الأنف بدون راحة، البيرسينج. أنا بكره كلمة بيرسينج. أنا مش بحب البيرسينج، أنا بخاف من البيرسينج. البيرسينج شيء مرعب. لو حصل لا قدر الله، طبعا يعني واحد في كل 100,000 وارد يحصل التهاب لغضاريف الأنف. مشكلة غضاريف الأنف اللي هو في المكان ده لو حصل فيه التهاب ممكن يكون شيء مرعب جدا، لأن الغضاريف المناعة فيها بتكون ضعيفة جدا. معنى ان يحصل فيها التهاب ممكن ما يكونش له اي اعراض، ونفاجئ فجاه ان الغضروف كله حصل فيه تاكل. وقلنا ان ده حصل مع شخصيه اعلاميه مشهوره وتم انقاذها في اللحظات الاخيره يعني. فانا يعني انا بكره كلمه بيرسينج، واتمنى ان انا ما اشوفش بيرسينج اي من حالاتنا بتستعمله، لانه صحيح هو حاجه بسيطه، ولكن يعني مضاعفاتها هتكون خطيره جدا يعني. وائل الشربيني، ربنا يخليك دايما متألق. دكتور حسام، ربنا يخليك. استاذ وائل، ربنا يخليك، تسلم. برضو من الأسئلة اللي جات لنا على رسائل الصفحة ومتعلقة بالشخير. أنا نفسي بيتخنق وأنا نايم، أو بعاني من شخير ونفسي بيتخنق وأنا نايم، الحل أو أبدأ منين؟ الحل فورا هتبدأ تخفيض وزنك. هتبدأ تتبع عادات صحية كويسة، ان احنا نتجنب الاكل قبل ما ننام مباشرة. على الاقل الوجبة الرئيسية تكون بالنهار. بعد المغرب هيكون حاجات بسيطة جدا اللي بناكلها، وهنتوجه فورا لأقرب دكتور أنف أذن. غالبا بنحتاج نعمل بنروح معمل نوم عشان نقيس حاجات معينة كده أثناء النوم، ونشوف هو مؤثر ودرجة انقطاع التنفس أثناء النوم، ونوع الشخير أو درجة الشخير اللي موجودة عند حضرتك إيه. أحمد طه، وحشنا يا دكتور، ربنا يخلي سيادتك، ربنا يخليك، أنت أكيد أكتر والله، ربنا يخليك. الأسئلة المتعلقة بتجميل الأنف لسه اللي جايلنا في الرسائل. فتيل الأنف، هل بنستعمل فتيل في الأنف وبيكون مؤلم ولا لا؟ احنا اتفقنا ان احنا ما بنستعملش فتيل تجميل الأنف، وده من سنين، يمكن من 5 سنين أو أكتر. نستعمل سفنج طارد للدم، ده اللي بيكون بنستعمله لمده يوم او يومين بعد العمليه، وده حاجه غير مؤلمه تماما. طبعا ده غير فتيل الانف المرعب يعني بصراحه، وده حاجه تخلي الناس فعلا تخاف من تجميل الانف، اللي هو الاستعمال الفتيل. طبعا ده اللي توقفنا عن استعماله من زمان. وده يعني احنا اتفقنا ان احنا اصلا بنعمل تجميل انف بين فري بدون الم، فالدنيا بتكون كويسه خالص وما بنستعملش الفتيل نهائيا يعني. هبه حمدي، هل حساسيه الانف تكون وراثيه؟ لان انا واخويا واختي طبيعي وارد في عامل وراثي في سواء حساسيه الصدر او حساسيه الجيوب الانفيه يعني. وهي الحساسيه حاجه مزمنه يعني مطوله ومتعايشه معانا، ولكن يمكن التعايش معاها يعني. هي مش حاجه مرعبه ولا الحاجه اللي تخوف. انما زي ما اتفقنا نكون على قد ما نقدر بخلة في العلاج يعني. مش كل ما يكون في اتاك ناخد كل العلاج بتاعنا، مع الوقت ده هيكون مش حاجه صح. احنا بناخد علاج حسب الطلب او عند اللزوم فقط، وده بيكون مفيد على المدى البعيد يعني. مشرفنا كمان دكتور اسلام على اللايف، دكتور اسلام سمير، اهلا بيك يا دكتور اسلام. ناخد كمان اسئله من الاسئله اللي جات لنا في الرسائل الصفحه. وقت العمليه قد ايه، وبنقعد في المستشفى كام يوم؟ في الحقيقه وقت العمليه زي ما احنا قلنا على سؤال التكلفه، ان عمليه تجميل الانف مش عمليه واحده، ده كذا نوع من عمليات تجميل الانف، فبالتالي وقت العمليه مختلف، ولكن في المتوسط بيكون من 2 ل3 ساعات. الإقامة في المستشفى بنقعد 2 ساعات بس تحت الملاحظة، مش محتاجين نبات ولا حاجة، لأن هي 1 day surgery، عمليات اليوم الواحد. هنقعد 2 ساعات تحت الملاحظة وبنروح في نفس اليوم. وبعدين
بعديها بنشيل السفنج بعديها بيومين، وتقدر ترجع شغلك بعد اسبوع تقريبا من عمليه تجميل الانف، مش اكتر من كده يعني. ناخد اخر سؤال، ده متعلق بايه بقى، تجميل الانف ولا الكوفيد 19؟ ماشي. عملت عمليه تجميل انف قبل كده والنتيجه مش مرضيه ليا، اقدر اعيدها امتى؟ تجميل الانف الريفيجن راينوبلاست، يعني اعاده البناء او اعاده العمليه مره اخرى، الريدو يعني، بيكون اصعب شويه من العمليه لو الحاله فروم ذا سكراتش او فروم ذا ستارت يعني. ده بيتوقف على انت شكلك كان فين قبل العمليه، وانت راضي عن العمليه بنسبه قد ايه. لو الدنيا بالنسبه لك اكسبتد مقبوله، يعني انا شايف ان مفيش داعي انك تعيدها تاني. انما لو انت شايف ان هي ما حققتش اي حاجه من اللي كنت بتفكر فيه، لا انت ينفع جدا تعيد العمليه، ولكن مش قبل سنه من العمليه الاولانيه. نونا، بنتي 17 سنة بتتعالج من سنتين وعلى طول العطس شغال. هو السؤال ده احنا جاوبنا عليه في علاج حساسية الأنف والجيوب الأنفية في أول الفيديو. سواء بنستعمل مضادات الحساسية أو الكورتيزون الموضعي. لو مفيش استجابة للعلاج ده على مدار شهور، بنحتاج نعمل عملية بسيطة، تدخل بسيط بالمنظار، تصغير جزئي للرفوف الأنفية. في الحالة دي بتكون الاستجابة أحسن، وبيكون حل شبه جذري لمشكلة حساسية الجيوب الأنفية المزمنة. دي يعني لو الحالة دي أخذت علاج شهور ومفيش استجابه مع العلاج الدوائي، دي الحاله اللي يناسبها منظار الجيوب الانفيه لتصغير الرفوف الانفيه يعني. كده يبقى خلصنا اللايف بتاع النهارده، جاوبنا فيه على كل اسئلتكم. سيبوا لنا كل الاسئله اللي انتوا عايزين نجاوب عليها في اللايف الجاي ان شاء الله في التعليقات تحت الفيديو، وان شاء الله الفيديوهات الجايه نجاوب على كل اسئلتكم واستفساراتكم، ونتمنى ليكم كل الصحه والسعاده، وأن تبقوا دائما في مأمن من الكوفيد 19 ومن الكورونا. ستي ات هوم على قد ما تقدر، ويا رب دايما مصر ما تشوفش غير كل خير وسلامة وسعادة. كل الصحة والسلامة ليكم ولعائلتكم جميعا، في حفظ الله.